جايين تزوروا أبي؟ معلم خلينا نحكي بالشغلة مرة تانية. أنا قلت اللي عندي بماتي. إذا ما بدك تعمل شيء نحن بنعمل معلم. انتوا أحرار، اعملوا يلي بيناسبكم. طيب لوين رايح؟ رايح سياحة ميماتي، رايح سياحة. معلم الأولاد بيضحكوا علينا. مين ما بده يضحك؟ أنا ما عاد يهمني. والختيارية أنت قلت لهم هالحكي؟ لا تقلق بيعرفوا من التلفزيون. أنت إمتى حكيت للتلفزيون؟ ميماتي خلصنا لهون وبس. هيك معلم؟